مرحبا بكم مشاهدينا في قناة دقة المعلومة. حلقتنا اليوم: سوناتراك تعلن استكمال عمليات بدء الإنتاج بحقل الغاز تينرهيرت بولاية إليزية. ولكن قبل البدء في المشاهدة ادعمونا بإعجاب لاستمرار هذه النوعية من الفيديوهات. تعلن سوناتراك عن استكمال عمليات بدء الإنتاج بالحقل الغازي لتينرهيرت نحو الوحدات المتواجدة بأوهانت بولاية إليزية نهاية نوفمبر 2022، والتي بدأ الإنتاج بها تدريجيا في شهر جويلية 2022. يتضمن هذا المشروع إنشاء شبكة تجميع لربط 36 بئرا غازيا في حقل تينرهيرت بمنشآت الفصل والضغط المتواجد في حقل أوهانت المجاور. للتذكير، فقد تم إسناد هذا البرنامج التطويري في شهر جونفي 2019 للمؤسسة الوطنية للهندسة المدنية والبناء التابعة لسوناتراك فيما يتعلق بشبكة التجميع والربط، في حين تم تكليف شركة بتروفاك بإنجاز القسم الخاص بمنشآت الفصل والضغط. وقد سمح استكمال وتشغيل المنشآت السطحية للحقول الغازية بتينرهيرت نحو أوهانت بتحقيق مستوى إنتاج قدره 4.5 مليون متر مكعب في اليوم من الغاز الطبيعي، و500 طن يوميا من غاز البترول المسال، و800 طن في اليوم من المكثفات، ليتجاوز بذلك مستوى التوقعات المنتظرة من هذا المشروع. لا تنسى الصلاة على رسول الله في تعليق. المصدر: سوناتراك. شارك هذا الموضوع مع أصدقائك ليصل إلى أكثر عدد من المشاهدين. شكرا لكم لمتابعة هذا الفيديو للأخير، ولا تنسوا الإعجاب به والاشتراك بالقناة ليصلك كل جديد من أعمالنا. حلقتنا اليوم: هذا هو شرط الحصول على إعانة السكن الريفي.